كنا بنسمع زمان عن الدبة اللي قتلت صاحبها. طب سمعت عن القطة اللي سجنت صاحبها؟ أهلا بيكم في زيت زيتون، معاكم أحمد هلال، وحلقة النهاردة بتتكلم عن كائنات غيرت مجرى التاريخ. القطة دي كانت السبب في إنشاء قاعدة بيانات للحمض النووي للقطط، بعد ما شرطة الخيالة الكندية لقت جريمة قتل سنة 94. اكتشفوا جسم مدفون وجنبه شعرة بيضة لقطة ما، وبعد التفتيش اكتشفوا إن جوز الضحية اللي كان متجوزها في السر عايش في مكان جنب موقع الدفن، وعنده قطة اسمها سنوبول، والقطة دي لون شعرها شبه لون الشعرة اللي لقوها جنب مكان الدفن. قامت الشرطة بأخذ عينة حمض نووي من القطة سنوبول، وبعد كده حاولوا يعملوا العينة دي تحليل، بس ما لقوش ولا مكتب تحليل بيعمل تحليل حمض نووي للقطط. غلبت انت بال20,000. وبعد دعوات وابحاث كتير وافقت واحدة من المعامل دي للمساعدة. ما تحافظ على فلوسك بقى. فقامت الشرطة بتجميع أكتر من 20 عينة من قطط مختلفة عشان يتأكدوا إذا كان القطط أصلا بيشتركوا في الحمض النووي ولا لأ، لأن معلومة زي دي ما كانتش معروفة ساعتها. وبعد كده اكتشفوا فعلا إن القطة سنوبول هي صاحبة الشعرة اللي جنب مكان الدفن، وكانت السبب في سجن صاحبها. فضحتينا يا ناصحنا. تخيل لو أنت جندي في الحرب العالمية الثانية وحصلت لك إصابة مميتة ولازم تعمل عملية دلوقتي حالا، والأدوات في الحرب متبهدلة ومش متطهرة، تفتكر ايه نوع الكائن الحي اللي ممكن ينقذك في موقف زي ده؟ الكائن الحي ده هو كائن بحري، سلطعون حدوة الحصان، بيميزوا الدم الازرق، وده الدم اللي استخدموه في تطهير ادوات العمليات في الحرب العالمية الثانية. يكفيك بس 45 دقيقة يتعرض فيها ادوات دي لدم سلطعون حدوة الحصان وتبقى خليت من كل الامراض والفيروسات اللي فيها. مش بس كده، ده لغايه دلوقتي هيئة الدواء والغذاء الامريكية قصد بان كل المعدات الوردية تعدي على دم سلطعون حدوة الحصان عشان تتطهر من كل الفيروسات والبكتيريا اللي موجودة فيها، وده ساعد الاف من المرضى ان هم يفضلوا على قيد الحياة، واجراء بنتخذه لغاية دلوقتي. الكائن اللي بعد كده معانا هو الكائن اللي كان سبب في اختراع الطيارة، وعشان نوصل لاختراع الطيارة ده كان فيه ساعات وأيام وسنين من المراقبة عملها ليوناردو دافنشي لحركة الطيور، والعالم عباس بن فرناس كان أول واحد يجرب يطير بعد ما عمل طيارات من الريش والقماش، بس في الآخر بعد ما طار لفترة قليلة وقع. بس العالم خرج منه بفكرة الأجنحة، وقدرنا نطبقها على أجسام معدنية اتعرفت بعد كده باسم الطيارة. والأجنحة دي هي محاكاة لأجنحة الطيور اللي بيعدي منها الطيار الهواء بسرعة عالية من الجزء العلوي وسرعة أقل من الجزء السفلي، وده بيخلي الضغط فوق الجناح أقل من الضغط تحت الجناح، وده اللي بيسبب ارتفاع الطيارة أو الطائر. الكائن اللي بعد كده هو حشرة اليعسوب، ودي برضو اتعمل منها طيارات لكن بشكل مختلف. اتعمل منها طيارة الهليكوبتر، واللي بيميزها ان هي بتقدر تطلع عمودي، مش لازم تمشي لقدام عشان تطير، وده بسبب البنية المعجزة اللي ربنا سبحانه وتعالى خلق بيها حشرة اليعسوب دي، والهمت العلماء في اختراع الطيارة الهليكوبتر، واللي بتخليها تقدر تعمل مناورات مفاجئة بسرعات عالية في الحرب والمناورات الحربية. مش بس كده، دي كمان تقدر تقف فجأة وتتحرك في الاتجاه المعاكس بسرعة عالية جدا وفي وقت قصير جدا. الحيوان اللي بعد كده هيخلينا نروح للبوسنة. بعد الصراع الطائفي اللي كان في البوسنة سنة 95، البوسنة بقت أرض مزروعة بالألغام، فبقينا محتاجين كائن يقدر يطلع الألغام دي من غير فقد في الأرواح البشرية. احنا في حقل الغام. وهنا جه دور الكلاب المدربة. لا مؤاخذة يا عم ريكس. لا ولا يهمك. حيث ان الكلاب دي تم تدريبها على ايجاد اماكن الالغام، وبتحدد اماكنها بدقة عالية ومش محتاجة مرافق بشري. انت بتضحي بيه ولا ايه يا معلم؟ ما تخافش. لا اخاف. والكلاب دي بيتم تدريبها على صورة عالية جدا من الكفاءة بحيث ان هي تقدر تحدد اماكن الالغام بدقة. في البداية الكلاب دي كانت بس بتتدرب عشان خاطر توجد الالغام في البوسنة، بعد كده الموضوع ده انتشر وبقى في مراكز تدريب كلاب حوالين العالم كله عشان يستفيدوا من قدرتها على كشف الالغام. من البداية يا غربة بتحمل. مش بس كده، دي كمان بقوا بيستخدموها في الكشف عن المخدرات وعن الشحنات الكبيرة اللي ممكن تكون مستخبية في اماكن البشر نفسهم ما يقدروش يوجدوها. سمعت عن الوزة اللي انقذت روما؟ تعال احكي لك عنها. كان في بلاد اسمها بلاد الغال. بلاد الغال دي كانت رايحه تهجم على روما، وبعد ما عدوا من الحراس وعدوا كمان من كلاب الحراسه كانوا هيروحوا على مكان عالي عشان يسيطروا على المنطقه، واللي قدر يكتشفهم وكمان يفضحهم هو الوز الروباني المخلص لبلده. الوز ده هو اللي قدر بالقوقعه بتاعته. قوقعه صح ولا صح؟ قوقعه ولا قوقعه؟ يا عم وكوكا يا عم بصوته. الوز ده هو اللي قدر بصوته العالي والمزعج احسن كلام الجارح يا طنط انه ينبه الحراس ان في حد بيهجم على المكان ده، وبكده تم انقاذ روما ونال الوز الروماني اللي اعجابه الشكر. شيماء
الحرب العالميه الاولى كان للذئاب موقف طريف وعجيب جدا. وقت ما كان الالمان والروس بيحاربوا بعض دخلت عليهم الذئاب في معسكراتهم، في فرشتك، في نومك، في حلمك هتلاقيني ناطط في بنطلونك، وكبدوهم خسائر اكتر من اللي عملوها لبعض في الحرب نفسها. فاتفقوا على هدنه ان هم يقعدوا لغايه ما يقتلوا الذئاب، وبعد ما قتلوا الذئاب رجعوا يقتلوا في بعض تاني. رميت تجاوي العشم وقلت بالتوفيق، سجتها صبر وامل، طرحت يا دوب بطريق خوازيق. الكائن اللي بعد كده هو حمامة مراسلة أو حمام زاجل. الحمامة دي أنقذت كتيبة أمريكية مكونة من 500 شخص أثناء حصارهم في مكان من غير ولا أكل ولا ذخيرة، والحمامة دي كانت تالت حمامة يبعتوها بعد ما الحمامتين اللي قبليها اتقتلوا بالرصاص. دي الفت بقى اللي فيها، وقدرت توصل للمركز اللي مبعوثة ليه وقدروا ينقذوا ال 500 جندي. غير كل ده كان في كائنات تانية أثرت برضه في التاريخ وكمان مذكورة في القرآن. إن شاء الله هنعمل لها حلقة تانية ونحط لكم اللينك بتاعها تحت في الوصف.